منين نعشر نخدموا احنا في ال bâche. ها هذا كون مثلا يخدموه تاع سلاطه ولا واه، ينقلع مباشرة في الصندوق. صح. يقعد قاصح. باش كي يديروا له الدواء يقعد قاصح ما يخمش، بصح كيما هكا حنا كي déjà الزيتون كي يطيح في الارض تضرب بلاستيك déjà غادي تبليسه. صح. فاهم، تنضرب شوية بصح معليش كيف كاين عشر معليش. بصح هذا درك هذا الشيء غادي تطمروه ولا الزيت؟ لا، هذا زيت زيتون، هذا يفوت زيت زيتون. يفوت زيت زيتون. يفوت للطابله الهيتا، يقلعوا له الورقة ويعاودوا يعمروه في الصندوق ويدوه للمعصره. المعصره direct، يعني غادي يخرجوا زيت زيتون هذا. يخرجوا زيت زيتون. غادي يخرجوا الزيت هذا. المطمر ما يخرجش الدواء تاعو. يقلع من الشجرة direct. طبعا.